جالارم مرحبا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقات خاطركم؟ كلشي بخير. كما فيما كل مرة كنقول هذه اخر وحده، اخر فيديو في هذه السلسلة دي، مابقاش ماشي نبقى نكثر عليكم في المواجع وداكشي. كنلقى راسي كنطول في الفيديو parce que كنبقى نقول des détails وداكشي باش نقربكم من الصور. كنلقى راسي خصني ندير عاوتاني فيديوهات اخرين. Donc voilà، donc ان شاء الله تكون هذه الاخرانيه، je sais pas، I hope الاخرانية je veux dire في هذه السلسله. Mais انا كندير هاد الفيديوهات على قولت انا راه عرفتي شحال من وحده كي باقيين كيموتوا. الله يهدي ما خلق وصافي، والله يرحمهم كاملين. Alors هاد اللقطة اللي كتشوفوا دابا هذا في المترو اللي كيدي ما بين كاديكاي وطافشانتيبي، هذا في le côté asiatique ديال la Turquie. كان في العشيه، كان الناس خارجين وغاديين لخداميهم داكشي. بالضبط كان le 24 نوفمبر 2021. واحد السيد نتوما كيف كتشوفوا ما عليه ما بيه، دخل وسط المترو بهكا بموس، فهمتيني، وجالس كيهدد في واحد المراة وصوروه الناس وداك الشيء وعادي. وفي الاخر هددها وبعد خرج من بقى الباب محلول ديال المترو، ما دخلش معاهم عاوتاني، غير دخل هددها وخرج. كيفاش دخل حتى هنا سميتو زعما بقاو كنا كيقولوا فهمتي كيفاش زعما دخل الموس حتى لقلب المترو، الله اعلم. ايوا donc le lendemain، le 25 donc نوفمبر، داروا les femmes مظاهره وداكشي في اسطنبول وانقره. Voilà، تقلنا صافي العام غيسالي، ما غيكون فيه لا قتيله لا والو، حتى سقنا الخبر le 28 ديسمبر. كيف كتشوفوا في التاريخ هنا، le 28 ديسمبر 2021 في un hôtel في شيشلي. الله يرحمها ويوسع عليها، بنت تونسيه، يعني بنت المغرب العربي اللي معانا نفس الحدود، on partage donc beaucoup de choses en commun في la culture وفي l'histoire وداكشي. ما غاديش ندخل في détails بزاف لان on sait jamais، يقدر يكون شي واحد من عائلتها ولا كيعرفها غيشوف هذا الفيديو هذه وغيتاثر ولا غتاثر. ما نبغيش ندي الذنوب ديالهم، غير نقول لكم مشات مسكينه برجليها الموت ديالها. عيط لهذا السيد هذا، كيعرفوا بعضياتهم bien sûr، قال نتلاقى معك في l'hôtel فلان فلاني. صافي جات. كيف كتشوفوا غادي تشوفوا انا راه في دايرة داك ال check-in، دخلوا la chambre الفوق. صافي هذيك ومن تما ما فهمتي ما كاين لا خبر لا والو، زعما y a rien du tout. حتى le lendemain ملي قلت لكم جا هذاك اللي كيدير ال housekeeping، هي ولا مرا ما بقيتش عاقله، هو ولا je veux dire housekeeping مرا ولا راجل ما بقيتش عاقله. تلقاوها مسكينه الله يرحمها ويوسع عليها، هكا يديها وفمها ورجليها بهذيك اش كتسمى هذيك ب colle-bande باللصقه هذاك، فهمتيني، تخنقات وداك الشيء خنق زعما هكا، مات مسكينه مخنوقه، الله يرحمها ويوسع عليها هذه مسكينه. Voilà، donc le 20 donc le 28 ديسمبر هكا 10:30 بحال هكاك. Le lendemain، le 29، دام زعما فهمتي لقاوها بحال هكا ميته، الله يرحمها ويوسع عليها والله يصبر عائلتها. هذا ما كان، السمية ما كاين لاش نقولها. داكشي اللي كاين، الله يرحمها ويوسع عليها. ما كاملة حتى اش غنقول لكم نص يعني 2 semaines في 2022 حتى جاتنا هاد الخبار مسكينه، الله يرحمها ويوسع عليها، le 12 جانفي 2022. هادي c'est une avocate، تقريبا عمر ديال entre 28 et 29 ans. الاسم ديالها هو ديلارا يلدز. كانت كتدافع على حقوق المرأة، كانت دارت فهمتيني هكا واحد ال post على حساب les femmes tuées ici وداكشي. تقتلات. هي اصلها من سامسونج في هذا في البحر الاسود في ديك المنطقه، mais هي خدامه في اسطنبول، بالضبط في بلاصة سميتها توزلا. الناس اللي ساكنين غادي يعرفوا، بعيدة بعيدة من le centre زعما. تقتلات bien de la ماشي bien sûr، يعني باينة كما مادام كنهضر على هادشي، تقتلات de la part de son ex-fiancé، d'accord. هو تقريبا عنده تقريبا le même âge، 28 et 29. وهذا دارت واحد الضجة كبيرة هنايا حتى راكي تعرفوا مادام هي avocate، ماش قلت ولا لا، هي avocate. Voilà، donc le راه كتكونوا عارفين les avocats يكونوا كينتمي لواحد le كيتسمى le barreau. Donc le barreau ديال اسطنبول دار واحد ال cérémonie ديال النعي ديالها والتعزيه وداكشي، داروها في اسطنبول في بيولو. وماماها مسكينه، مامات ديلارا الله يرحمها ويوسع عليها، سميتها الفان، بالعربية هي الوان، الفان. عندي هني واحد صاحبتي عندها هاد السمية دي فقلتها ليها. المهم معايا c'est pas ça notre sujet. نقرا لكم التصريح ديال la mère. قالت لك بنتي يعني ماتت على والو. قالت لك انا بغيت هذا اللي قتلها ياخذ الجزاء ديالو، ما بغيتوش يخرج من الحبس نهائيا. La peine que j'ai، elle est très grande. مع la peine que j'ai عندي öfke. J'ai هذا الغضب ديالها هو كبير. بنتي هكاك مات غير هكاك. خاص هاد السيد هذا ياخذ الجزاء ديالو بما يستحق، ما يخرجش نهائيا من ديك البلاصه. يعني elle parle de الحبس، زعما ما يخرجش نهائيا من الحبس. بغيتو العمر ديالو كله يكون تما parce que كان تيهدد بنتي. وسيف غادي نقرا لكم واحد ال message، vraiment حنا ملي اكتشفناه راه كاين في الانترنت وداك الشيء. شي غنقول لكم، ما يمكنش شي واحد يكون انسان كيكتب ال message بحال هكا، surtout شي وحده اللي كان تيبغيها وكان ما كان مخطوب ليها ولا كان خاطبها ولا داك الشيء. هي تقتلات بالسلاح، غنعطيكم تفاصيل من بعد. ف هذا le barreau، le président du barreau، c'est un monsieur، هو اللي هضر. قال لك هاد الجناية هادي مختلفة على الجنايات كاملين. هاد الجناية هادي كتعاود لينا بزاف د الحوايج. elle raconte، زعما هاد القتيله هادي elle raconte beaucoup de choses. حنايا en tant que les avocats، زعما tous les avocats ديال هاد البلاد هادي، حتى حنا تقتلنا. On a pris des leçons، on a appris des leçons، pardon. خاصنا نديرو شي حل ويتحدوا هاد القتيله د العيالات، les femmes. زعما خاص يكون الجزاء، يعني خاص يكون عبره، خاص يكون عبره. حنايا غادي نبقى نديرو المجادلة ديالنا حتى نوصلوا للهدف ديالنا حتى الاخر. زعما خاصها تكون يعني bon، voilà، زعما nous en tant qu'avocats وحقوقيين وداكشي غنديرو tout ce qu'il faut donc pour، فهمتيني، زعما المجادلة على ود هاد le cas هذا. انا نقرا لكم من بعد واحد الحاجه. انا دابا غنقرا لكم ال message اللي خلى ليها محق من مرة اخرى، parce que هو كان عنده قرار اش كتسمى هذيك، زعما ديال ما يدورش بساحتها، ولكن واخا هكاك ما غنعاود لكم les détails. شوفوا ال message اللي كتب ليها. mais vraiment اش غنقول لك، كيفاش انسان يكتب بحال هذا؟ المهم la première partie ماشي فيها شي معاني، ما كاينلاش، نجيكم حتى الاخر. المهم كي كيهضر، قال لها شوفي، قال لها ملي غطيحي اول فرصة طيحي في يديا بالدم ديالك غندوش لك. الناس دابا هادشي راه بلغه، فهمتيني، انا غير كنترجم لكم. قال لك ce n'est pas un bluff. هادي يعني c'est la réalité. انا كنترجم لكم المعنى، وكاين شي كلمات اللي كنضرب خاص كنشرح، خصني ماشي نترجم لكم كلمة بكلمه، خصني نترجم لكم كلمة بكلمه هي، ولكن المعنى des fois ما كنلقاش الكلمة اللي هي. انا قال لك غادي تطلبيني، غتقولي لي في ديك الوقيته، زعما ملي يكون كيقتل فيها غتطلبي لي، غادي بنادو، زعما بغى يقول، فهمتيني، زعما غادي تستر tu vas me، فهمتيني، زعما غادي تطلبي مني ان اخر، يعني الاخر مرة على الاقل ندوز لك ماماك في التليفون. ملي تجي بين يديا. من بعد قالك غادي نضربك بالقرطاس. ومن دابا المهم وجدي راسك، ما تيقولوا، فهمتي، ما نقدرش نترجم لكم بهذا parce que تيقول billetine كاسيد، زعما فهمتيني، زعما بحال قطعت لك ال ticket زعما ديال الموت ديالك. استغفر الله العظيم. كتبي الوصية ديالك، راه ما بقالكش بزاف في حياتك. Mais vraiment c'est un malade mental. Donc voilà، تقتلات في un restaurant. Bon، هاد les détails سميتو، خصني نقول لكم واحد القضيه. هي في 10 ايام كانت حدا عائلتها في سامسونج، d'accord؟ وهي ما قلت لكم هي ساكنة في اسطنبول، بحال البلاصة سميتها توزلا. وهوايا واخا عنده زعما خلف القانون ديال انه ما يدورش بساحتها. واخا هي ساكنة في، حيت تبارك الله avocate، يعني تبارك الله كتخلصوا مزيان وداك الشيء، ساكنة في une cité، حنا تقولوا cité زعما résidence، هذا truc de résidence et cetera، اللي زعما فيه ال sécurité وفيه داكشي كامل. شوف كيف دار، تعدى، فهمتي، زعما ماشي تعدى، زعما تخطى ال sécurité وداك الشيء ودخل الباب، دخل لدارها وبقى تما 10 ايام كيتسناها تجي، d'accord، كيتسناها تجي. ملي جات بدا كيضرب فيها، بحال تقول مثلا جات اليوم والغد لي غادي يقتلها، donc بحال دابا نقولوا جات اليوم، بدا كيضرب فيها وكيبززها انها تكتب ليه الطوموبيل في سميتو. ومن بعد قال لها اديني، اجي نمشيو ناكلو. ومن بعد اختارت هي بالضبط، حيت هي اللي كتعرف ديك البلاصه، هو ما كيعرفش بزاف، اختارت بالضبط واحد ال restaurant قريب ال poste ديال البوليس اللي في ديال توزلا، تقريبا ب 70 متر. تما مشاو كلاو، مشاو تعشاو داكشي. حاشاكم، ملي كتبغي تمشي طواليت كيمشي معاها، ما كيخليهاش تمشي بوحدها. شوية قالت واحد الوقيت ما عرفت كيفاش عطات الخبار des amis à elle، ما عرفت كيفاش، انا ما لقيتش détails. المهم هادوك les amis ولا هي المهم طلبات l'aide من عند des amis ديالها، ودوك les clients اللي تما طلبوا l'aide من البوليس. صافي ملي شافوا واحد اللقطة هذه صافي تجن، وقدام البوليس ضربها يعني ب 5 coups de feu، قتلها bien sûr sur place، في راسها وفي عنقها وفي صدرها. جاو ضرب هذا زعما قتلها وصافي. ديك الساعة شدوه. mais عاوتاني كاتبين داك ال message، انا راه قريتو لكم، mais vraiment دابا غنقرا لكم la déclaration ولا l'attestation je veux dire ديال اختها الله يرحمها ويوسع عليها، اخت ديالها سميتها ميرفي. قالت لك من شحال هادي زعما pendant plusieurs jours، كما قلت لكم هاد l'ex-fiancé كان دخل هذا la résidence ولا la cité اللي ساكنة فيها، وهي فيها زعما le niveau ديال ال sécurité il est ultra، وهي كاريه فيها دار، الله نديرها الله يرحمها. هكاك دخل la cité زعما، بعد دخل l'appartement، هرس الباب l'appartement، دخل وبقى جالس تمايا، كيصيفط لها message وكيهدد فيها وداك الشيء. هو déjà كان عنده قرار ديال المهم زعما ما يدورش بصحته، ما عرفتش زعما لقيت السمية ديالتها دابا. المهم je sais que vous avez compris، تبارك الله وسلام عليكم. صافي قال لك ملي جات اختي من سامسونج، هما كيمو مملكات زعما فهمتيني، ما فين اصلها الحقيقي، اصلها زعما المدينة ديال اصلها. ملي جات من بقى كيتسنى ايامات تمايا، وملي جات اختي من سامسونج جات لاسطنبول، صافي دخلت زعما فهمتي، لقاها عند الباب، قبطها فحال هكا و المهم راه عاودت لكم قويله فهمتيني، كان بغى يهددها فهمتيني، ماشي زعما بزز عليها تكتب له الطوموبيل، تكتب له بزاف د الاملاك، بزاف je dirais الاملاك ديالها. قالك هو ما كيعرفش la région ديال توزلا، mais اختي كتعرف هاد la région هادي، وبغات زعما فهمتيني تطيحو في الفخ باش تفك منه. هو يا كان قال لها انا راني uzman çavuş spécialisé، المهم شي هادي شي مرتبه في البوليس ولا في العسكر. المهم علينا، داتو واحد ال restaurant اللي حدا ال poste البوليس كما كلهم ديال توزلا باش تفك منه، parce que هو durant هذاك الوقت اللي كان هو يا كيهدد زعما تجي اللي عندها في الدار ديالها، كان تيحط لها السلاح فوق راسها على راسها وتيقول لها والو غادي تكتبي الاملاك ديالك، voilà. ولكن هي ما كانتش كتمضي على السندات وداك الشيء. ما فهمتش هو غيقتلها علاش غادي نمضي السندات. المهم ما علينا، دابا انا ما عنديش كيفاش نفكر في هادشي مزيان parce que déjà راني مأثره. صافي قلت لكم هي هذيك، بغات دير ديك البلاصه، قالت لك sûrement ان شاء الله فهمتي شي واحد يشوفو زعما يفكها منه، surtout تما قلت لكم حدا البوليس وهذا. قالك هو كان كذب عليها، ما خدامش ديك الخدمة اللي قلت لكم، هو يا il fait partie ديال العائلة ديالو، c'est une عصابة حاشاكم ديال الفساد وداك الشيء. Donc voilà، كذب عليها في الخدمة ديالو داكشي. Donc c'est pour ça que بغات، donc زعما الا تركاتو، زعما elle a laissé tomber وداكشي، elle a rompu avec lui. Mais هو bien sûr بقى فهمتي تابعها وداكشي، ما بغاش يفرقها، ما بغاش يخليها على تيساع. شحال من مرة دارت بيه شكايه، شحال من مره، شحال من مره، شحال من مره. قال لك حنايا شحال زعما ماشي غير اختي اللي اختي الكبيره، ماشي غير اختي، زعما بزاف، on a plusieurs femmes ici اللي ما قدرناش، on n'a pas pu les protéger. Ma sœur aussi، on l'a pas pu protéger. قالك دابا خاص زعما الناس اللي هنايا يسمعوا الصوت ديال اختي، يسمعوا صوتنا، je veux dire حنايا نكون فين زعما يكونوا هما يترجموا ce qui se passe et cetera. المهم كتقال هنايا فهمتي زعما الناس اللي ماتوا فهمتيني يكونوا ليهم صوت، زعما الناس اللي بقاو في الحياة ديالهم وعائلتهم داكشي يعبروا عليهم وياخذوا حقهم. Voilà، هادشي اللي بغاو يقولوا. قال كتقول الناس فهمتي الله يخليكم نتوما كونوا الصوت ديال اختي، يعني ساندوها وعاونوها وداك الشيء باش تاخذ حقها. قال لك شحال مرة كما قلت لكم دارت به شكايه، شحال مرة كان قال لها غادي نغرقك في الدم ديالك. Mais vraiment كان كيكتب des messages psychopathes، ولكن عمرو ما فهمتيني بزاف العيالات فهمتيني هكا كيوقعوا بحال هكا، كيشكيو داكشي وما كيتشدوش هاد الناس وما كيديروش الاحتياط، ما كياخذوش زعما ما كياخذوش تدابير وداكشي. قال لك انا يا اختي الكبيرة elle était avocate وكانت كتدافع على حقوق المراه، دائما كانت بجنب المراة، العيالات الضعاف، يعني ماشي الضعاف، زعما اللي محتاجين protection داكشي. قالت كتقول عاوتاني on n'a pas pu protéger ma sœur. صعيبة صعيبة صعيبه، والله الله يكون في العون ديالهم والله يرحمك ديلارا، هذا ما نقول لك، الله يرحمك. كما قلت لكم هاد الواقعة ديال ديلارا كانت وقعت donc le 12 جانفي 2022. باقيين تحت الصدمة ديالها وكنحاولوا يعني on essaie de comprendre pourquoi، est-ce qu'il y a des solutions داكشي، يعني pour éviter هادشي ما يبقى يتزاد دائما. يلا قلت لكم حنايا هكا le 12 janvier، 2 jours après، le 14 جانفي، في نهار واحد، وبجوجهم ce sont des infirmières ماتوا تقريبا بنفس الطريقة بحق في مدن مختلفه، وحده في غازيانتاب، وحده في كونيا، d'accord. Alors اللي في غازيانتاب سميتها اديلي، هي خدامه في واحد la clinique كما تنقولوا حنايا hôpital privé. بلاتي بلاتي، سمحوا لي واحد الدقيقه، سمحوا لي. Alors كما قلت لكم اديلي الله يرحمها خدامه donc nurse، infirmière، هنا تنقولوا özel bir hastane، يعني hôpital privé، donc ça veut dire clinique. و elle sort avec un autre infirmier تا هو خدام في دير بالله، هي ما قالوش فين خدامه، هو اللي خدام في clinique. هي donc كملت الخدمة ديالها، زعما كملت ال shift ديالها ديال النهار ومشات عنده لدارو. ها voilà، pardon، حيت انا كنت نقول لكم كيخدموا في la même clinique. Voilà، شوية ملي كملوا الخدمة مشات عنده، هي مشات لعنده لدارو. شوية قال لك بداو واحد الوقيته ensemble، شوية sans raison connue بداو كيدابزو. ملي بداو كيدابزو سميتو لقات راسها هي مليوحه من البالكون من ال quatrième étage. Voilà، donc c'est comme ça que فقدت الحياة ديالها. وفي نفس الليلة نيت هذه ما قلت لكم في غازيانتاب، وفي كونيا مدينة اخرى البنت سميتها مليكة، elle a 20 ans، هي باقي ماشي nurse، يلا كتقرا تولي ممرضة وداكشي. تا هو son copain apparemment تا هو c'est un voilà، هي في troisième année، هو في ال quatrième année ديال المدرسة ديال الممرضين وداكشي. تا هي لقات راسها من شمن hangi kat، ما كاتبينش انا شمن، عاد لقيتها من ال quatrième étage حتى هي من البالكون. قالك دابزو، حتى مشات الدار ديال son copain ودابزو، خرجت البالكون ومن نيت من ال quatrième étage تلاحت. Donc حتى هي فهمتيني زعما الدم والامانة امانته، وهذا الشيء اللي كاين. فالله يرحمهم كاملين والله يرحمنا حتى حنايا. ردوا البال مع من كتصاحبوا، مع ردوا البال مع من كتتزوجوا. انا لله وانا اليه راجعون.